واش الخوت، تبارك الله عليكم، نهاركم مبروك. اليوم ان شاء الله غادي نتقاسم معكم واحد المعلومة هذه. بزاف العديد من الحلاقة اللي عندهم هاد المشاكل هذه. انا غادي نصلح هاد الكرسي هذا، المشكل ديالو ما بقاش كيدور وما بقاش كيطلع، هاد الساروت عندو هذا ما بقاش خدام. انا غادي نصلحو قدامكم وغادي نوري لكم المشكل ديال هادشي منين كاين ان شاء الله. المشكل ديال هاد الحديدة هادي ما كتبقاش تشد، كيكون عندها واحد المشكل من الداخل اللي انا غادي نوري لكم دابا. تبعوا معايا الفيديو ان شاء الله حتى الاخر. ما تنساوش تابوناو ف la chaîne، تخليو شي تعليق الا كان شي حاجة كتهم ال matériel ديال الحلاقة، خليوها ليا في التعليق. مرحبا ان شاء الله نفيدكم بها. كما كتشوفوا دابا انا الطريقة ديال الكرسي باش غادي نصايبو، حليتو ديك البياسه علقتها ربطت لها داك الشيء تما. المشكل كيكون من هاد الكراوات، من هادوك الكراوات كيتزيروا. كما كتشوفوا انا غادي نرخف داك ال clou الكبير هذاك، كترخفو كتحل داك الطرفاني، ترخفو واحد شوية ال clou الكبير كترخفو وكتزير داك الطرفاني الصغير. دابا كما كتشوف الطريقة ولات مزيانه. دابا الكرسي هو ولا كيهبط عاد بيدي، رانا بركت عليه هبط. دابا كما كتشوفوا ولا مزيان، ولا كيطلع الكرسي ولا مزيان. نتمنوا تكونوا استفدتوا من هذه المعلومة هذه، وما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne، تخليو شي تعليق، تكملوا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا. الا ما استفدتيش من هذا الفيديو خصك تعاود ترجع الفيديو، المعلومة راه ساهله وبسيطة. كما تبعتوا معايا الفيديو الكرسي ان شاء الله هو غادي تصايب مزيان. ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك، تفعل الجرس ليصل كل جديد في القناة ان شاء الله. وشي معلومة في الحلاقة، في ال matériel ديال الحلاقة، شي tondeuse، شي سيشوار عنده شي مشكل مثلا، كاين بعض السيشوار كيبقى يصوت على البارد، نصلحوا ان شاء الله قدامكم ونشارك معكم المعلومة. كرسي، شي tondeuse، المهم ال matériel ديال الحلاقة كامل ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو في la chaîne، تفعل الزر ديال الجرس باش يوصلك كل جديد، تخلي واحد التعليق تحفيزي، دير واحد like، وتبارك الله عليكم. مع السلامة.